يعني اتذكر فد يوم من الايام الدنيا حارة، ايام السيارة البرازيلي تتذكرها. بلي. فطلعت من الكاظمية دا اروح بيتي بالسيديه. والله وقفت ابو تاكسي، سيارة حمراء خصوصي، ولد شاب صغير 15 16 سنة. قلت له بابا وديني للسيديه فلان مكان، ايش قد كروتك؟ قال لي 5 دنانير. قلت له اي بابا. صعدت يمه، تبريد ما عنده والجو حار، ومشينا على السريع، جامع النداء، من هاش اسمه، جامع ام المعارك وما ادري منو. ما عندي غير القران اتسلى بي. قمت اقرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. قرأت هذه الآية، أنا ما منتبه على هذا الولد، أدري بيده يسوق. فمن وصلت، طبعا وياها تواشيح لا تنسى وما أدري شلون، التفت أعطيه كروة، وأشوف هذا دموعه تجري والله على خديه. قلت له بابا أنت شاب، أنت وين والبكا وين؟ ابني شنو السالفة؟ قال حجي خل أسولف لك، أني عاق لوالدي، أذي أمي. عجيب. ما أحترم أبويا، التقيت ويا أصحاب السوء. بس هذا يحكي ويبكي، وأنا سمعت القرآن بصوتك، أنا ما أسألك أنت منو، بس والله الذي لا إله إلا الله. قلت ايش راح تسوي؟ قال أنا ذاهب للبيت أطهر ملابسي بدني، أقع على رأس أمي، على إيديها، أبوسها واعتذر منها، أقبل وجنات أبويا، أعتذر منه، وأنا لأكون مثل للشباب إن شاء الله، لا أترك أصحاب السوء وقعداتي وياهم. سبحان الله. مجرد أن سمع والله أحلى يوم هذاك في عمري أنا عشته. الله الله الله. وحجي بالمناسبة يعني هم من إحدى كرامة القرآن، يجيبوا لي أطفال، طفل يبكي، سامع هاي دائما يصرخ ويبكي وما أدري شنو. سبحان الله، بس أخلي إيده على رأسه، أقرأ لي آية من القرآن الكريم، ثاني يوم أمه تجيب الوهلية والحنة بباب الحوش. بركات القرآن. هاي نعمة من الله كثير، بالشارع بالسوق.